بصراحة كده كان ما صحيت من النوم قلت أنا هكسر الدنيا، أذاكر 5 فصول كاملين، هنزل الجيم، هتعلم لغة، هنزل مع أصحابي، هعمل هخلي أسوي. آخر اليوم لقيت نفسك كل اللي أنت عملته إنك قعدت 4 ساعات بتسكرول في تيك توك وإنستجرام وما عملتش أكتر من كده. ما تقلقش، أنت مش لوحدك، كلنا بنقع في الفخ ده. الفكرة إنك بتعتمد على النية مش الخطة، إنك مش حاطط خطة منطقية ليومك. وده اللي هنتعلمه في فيديو النهاردة، تكنيك اسمه التايم بلوكينج أو تقسيم الوقت. طيب يعني إيه تايم بلوكينج أصلا؟ ببساطة جدا، بدل ما انت تعمل تو دو ليست طويلة عريضة وتسيبها مفتوحة، احنا هنعمل ببساطة ان احنا هنقسم اليوم لبلوكات صغيرة. وليكن مثلا البلوك الاولاني هذاكر فيه كذا، البلوك التاني هعمل فيه كذا، وهكذا. يومك كله يبقى متقسم. فاكر جدول المدرسة بتاع زمان اللي هو من 8 ل9 عربي، من 10 ل11 انجليزي، الجو ده؟ هنعمل نفس الفكرة بالظبط. انت في حصة العربي مكنتش بتفكر ايه اللي في حصة الانجليزي، حصة الانجليزي مش بتفكر ايه اللي في حصة الرياضة. احنا عاوزين نعمل نفس المنطق ده مع يومنا كامل. ببساطة انك تصحى من النوم تبقى انت عارف هتعمل ايه من الساعة كذا للساعة كذا طول اليوم، مش بس تو دو ليست مرمية على الفاضي. طيب ليه التايم بلوكينج ده احسن نظام ليك كطالب؟ اول حاجة انه بيقضي على التشتت، ان ده وقت المذاكرة فانت التليفون مش جنبك اطلاقا. تاني حاجة، انت لو حطيت للحاجة دي وقت معين فانت هتخلصها في الوقت ده. وليكن مثلا انت عملت انك هتعمل البحث ده في اسبوع وهيخلص معاك في الاسبوع. عملت انك هتخلص البحث هو بالظبط في ساعتين بس، فانت هتخلصه في ساعتين بس. ليه؟ لان عقلك بيبدأ يفهم ان احنا محجوزين في وقت معين. ودي كل فكرة التايم بلوكينج. تمام، خلصنا الكلام النظري، نبدأ دلوقتي في الكلام العملي. احنا محتاجين عشان نبدأ نطبق التايم بلوكينج ده في يومنا نعمل حاجة بسيطة جدا، ان احنا نجيب كل اللي احنا هنعمله في يومنا نكتبه في ورقة طويلة. الورقة دي هيبقى فيها ايه؟ يبقى في كل اللي انت هتعمله بالمعنى الحرفي، زي هتذاكر ايه، تتمرن ايه، تنزل فين، تنزل مع اصحابك، هتصلي، تكتب كل حاجة في الجدول ده. طيب بعد كده هنختار 3 حاجات مهمين، دول لو احنا عملناهم يومنا خلاص كده زي الفل، بالنسبة لنا اليوم ده نجح. هنخليهم في أنشط وقت في اليوم، غالبا هيكونوا في أول اليوم. الخطوة التالتة إن احنا نبدأ نبني البلوكات بتاعت يومنا. هنقسم يومنا ل3 أو 4 بلوكات كبيرة. هيبقى فيهم إيه؟ وليكن مثلا حد وراه جامعة الساعة 9 الصبح وبيصحى مثلا الساعة 5 وبينام الساعة 10. فاحنا الشخص ده هنعمل له تايم بلوكينج ازاي؟ البلوك الأولاني هيكون من الساعة 5 لحد الساعة 9، ده قبل الجامعة. البلوك التاني هيكون في وقت الجامعة أو وقت الدروس اللي وراه، ده هيكون تاني بلوك في اليوم. تالت بلوك، لو احنا هنقسمهم 3 بلوكات، هيكون الفترة اللي قبل الجامعة وقبل ما ننام. طيب لو هنقسمهم 4 بلوكات، هنزود فترة رابعة، دي هتكون للترفيه قبل النوم. طيب في البلوك الأولاني ده احنا بنعمل فيه ايه؟ بنحط فيه أي مهمات تقيلة علينا. في البلوك التالت بنحط الحاجات الخفيفة اللي مش هتستهلك أي مجهود ذهني مننا. أما بقى في البلوك الرابع فاحنا محتاجين بقدر المستطاع نبعد عن السوشيال ميديا ونركز في حاجات تفيدنا قدام، زي إن احنا نقرأ كتاب أو نسمع بودكاست أو نعمل أي حاجة تفيدنا لقدام. عشان أكون صريح معاك، النظام مش هيبدأ معاك من الأول بيرفكت، ولا هيفضل طول حياتك هو ماشي بيرفكت. احنا بنحاول نقرب للجدول اللي احنا عاملينه. فاحنا هناخد 3 نصايح مهمين لازم نمشي عليهم. أول حاجة إن إحنا نسيب وقت فاضي بين كل بلوك وبلوك نكمل فيه اللي باقي في البلوك الأولاني لو إحنا باقي معانا حاجة. تاني حاجة إن إحنا لو صحينا متأخر أو حصل أي ظرف إن كان، نسيب البلوك اللي حصل فيه مشكلة وندخل على البلوك اللي بعده على طول، اليوم ما باصش مننا. تالت حاجة إن وقت الراحة اللي قبل النوم ده وقت مهم جدا. ليه؟ لأن ده اللي بيخليك تاني يوم صاحي فايق ونشيط من غير ما تبقى حاسس بتعب. الساعة عشان تكون ناجح مش إنك تذاكر 24 ساعة، إنك تنظم وقتك يكون في ترفيه ويكون في مذاكرة في نفس الوقت، ما تجيش على نفسك إطلاقا. مطلوب منك في الفيديو ده إنك تعمل كل اللي اتفقنا عليه في الفيديو ده وتشوف إيه اللي هيحصل معاك الفترة الجاية. بس كده يا صديقي، وصلنا لآخر حلقتنا. أشوفكوا الفيديو الجاي. سلام.